مصر أم الدنيا، أرض تقف عند بوابة الزمن، تقرأ وجوه القرون كعرافة حكيمة، وتهمس للتاريخ بأسرار البدايات. هنا تعلم الفجر كيف يفتح عينيه على الحضارة، ومن ترابها تعلم الإنسان أن المجد يمكن أن يولد من الطين. في رمالها البعيدة ما زال الفراعنة يتركون ظلالهم على الأفق، وتنهض الأهرامات في صمت مهيب، كأنها جباه عالية للدهر، حجارة صامتة لكنها أفصح من كتب كثيرة تحكي للأيام كيف يصنع الصبر المعجزات. يا أرض الكنانة، يا ذاكرة الضوء في قلب العروبة، حين تضيق المنافذ الخطى يتسع حضنك كسماء رحيمة، فنعود إليك مثل طيور متعبة تدلها الفطرة على أعشاشها، فنجد في دفء ترابك طمأنينة البدايات. ويمضي النيل بين الضفتين كحكيم يحمل سيرة الحياة، يحدث الحقول بلغة الماء، ويوقظ السنابل من غفوتها، فترتفع السنابل ذهبا في الريح، وتضحك الأرض بعد عطش، وكأن الماء حين يمر يترك وراءه نبض الحياة. وعلى صدرك تجاورت المآذن والصلبان، كأن الدعاء يلتقي بالدعاء، ويتصافح الضوء مع الضوء. هنا يتعلم القلب أن الإيمان أوسع من الأسماء، وإن الأرض تتسع لكل من جاءها إنسانا. سلام عليك يا عرافة التاريخ حين يحتار الزمن، يا أم الدنيا حين تضيق البلاد، يا أرضا علمت الحجر كيف يحفظ ذاكرة البشر. ستبقين في وجدان الأيام هيبة البداية، وحكاية لا يتعب الزمان من روايتها.